سلام سلام فراشاتي الزينات، صباح النور والفل والورد والياسمين. صباحكم برباحكم والف ورده في مراحكم. كي راكم دايرين؟ كي راكم مع الصحة؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وهانين وفرحانين ومستيكين، ويلقاكم la vidéo تاعي في اتم الصحة والعافية. يلا نبدو la vidéo تاعنا، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جيت مع خواتاتي في الحلقة الثانية من تحضيرات سيدنا رمضان. رانا مع التوابل البنات خياتي، بغيت نوريكم واش شريت ونبارطاجي معاكم كل صغيرة وكل كبيرة. تعرفوني نبغيكم ونموت عليكم وانتم عائلتي الثانية. يلا نبدو la vidéo تاعنا على بركة الله. بسم الله البنات، نحلو هاد ال sachet. شوفوا العقدة كي زيروها البنات خياتي، غادي نقطعها معاكم البنات. شوفوا البنات، نبدو بالرند كما كنتم تشوفوا. شوفوا راه جديد وشباب ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا اللون تاعه يسخف البنات، راه عاد جديد ما شاء الله. دوك نعلقه شيرة خياتي. وهذا قصبر البنات، قصبر مطحون. شوفوا كي شباب ما شاء الله. شوفوا البنات ما شاء الله تبارك الرحمن. وهذا جامبو تاع الدجاج كما تعرفوا البنات خياتي، نبغي نطيب تاع الدجاج البنات. وهذه كروية عندها واحد الريحة البنات خياتي، الكوزينة راها معطره، جبنا ريحه رمضان تجري البنات، عجبتني غادي نشمها معاكم علامة ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا بروحه يبيع واحد التوابل البنات خياتي ما شاء الله. وهذا تابل تاع الحريره البنات كما كنتم تشوفوا. شوفوا خياتي هذا التابل تاع الحريره، شوفوا البنات. وهذا من سكنجبير. شوفي يا اختي ويا حبيبتي، وانتم يا درا كاش تحضيرات لسيدنا رمضان. هذا راس الحانوت تاني ريحته شابه، الكوزينة راها معبقه بريحه رمضان، راها تفحفح البنات. وهذه فلفله حمراء تعرفوا كي شابه وكي مزيته البنات ما شاء الله. وهذا كيري تاع دجاج ولا تابل الدجاج كيما نقولوا. شوفوا البنات نوريكم حاجة بحاجة خواتاتي. وهذا من الكمون تاني ريحته ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفي، وهذا من كيري تاع لحم. شوفوا البنات عطاني فيهم التيكيات، دوك même هذوك التيكيات اللي لصقهم في تاع وين ندير les épices البنات. وهذا الحرور ولا فلفل اسود. ومنا كبابه ما نبغيهاش مطحونه البنات، نبغيها حب. وقرفه عود خواتاتي. هادو هما الصوالح اللي نسحقوهم في سيدنا رمضان. والسانوج نسحقوه في المملحات ونسحقه في الخبز البنات. وهذه النجمة كان عندي وزدت شوية. الشيرات نبغيها في البرقوق، شكون كيفي البنات. وهذا تابل تاع الفرماج البنات، ديريه في الكراتان، ديريه في الديول، يجي شبه فيه واحد الريحة، ريحه الفرماج البنات خياتي. هذا بروحه يبيع واحد التوابل الجدد البنات ما شاء الله تبارك الرحمن، صافيين ما فيهم لا جلاخ لا والو ما شاء الله ما شاء الله، مدارين ندي عليه الشيرات خياتي. ومنا جبت ال support تاعي تاع التوابل كما كنتم تشوفوا، حامل التوابل البنات بعد ما كنت غاسلاته ومسحاته البنات خياتي. شوفوا غادي نعمروا مع بعضياتنا البنات. هيا يلا نبدو مع بعضياتنا الشيرات. نبدو بالفلفله الحمراء البنات خياتي نعمروها. شوفوا خواتاتي دوك نجبد لها تاعها الحامل تاعها البنات. ووجدت هذا المحقن باش ما يقبلنيش هذوك كشغل هادو الحامل تاع التوابل اللي راهم يجوا فمهم كشغل صغار شوية البنات، يغبنوا بالمغرف كلشي يدفق لك. هيا خممت قلت ندير المحقن ونعمر به. شوفوا غادي نعمرو مع بعضياتنا البنات خواتاتي، نعمروهم مع بعضياتنا البنات. يلا شوفي اختي وحبيبتي، شوفي. وهذه الفلفله الحمراء قلت لك شابه مزيته، شابه بزاف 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 البنات. كاين واحد الفلفله الحمراء تحس بيا جور، بصح هذه شابه تتلصقي وحدها الشيرات خياتي، مزيته البنات. ننصحكم تشرو عليه. هذا جاي من جهة ال centre تاع الرباحية ولاية سعيدة، شكون ما يعرفاش البنات، جاي في كفاه يبيع واحد التوابل ما شاء الله صافيين ما شاء الله. زعما هذا مشتري تاعي، زعما ماشي اول مرة نشري عليه ولا دائما نشري عليه. والتوابل تاوعه ما شاء الله تبارك الرحمن كيما نقولوا ما شاء الله. دوك نعمر كيما هكا اختي وحبيبتي، ونمسح هذاك الحامل تاعي كيما كنتم تشوفوا البنات، ونرجعه يا اختي، نمسحه مليح مليح. قلت لك مزيته علامة ما شاء الله. ونعمروا حاجة بحاجة مع بعضياتنا البنات. وانتم يا درا قولوا لي كاش تحضيرات لسيدنا رمضان، كاش توابل البنات، قولوا لي خواتاتي كاش ما نسيت فكروني. تعرفوا توصلت للدار البنات خياتي تفكرت القرفه مطحونه، نبغيها في التشي البنات، نبغي هكا في التشي، نبغي نسم بها الكفتة، نسيتها. دوك نعاودو نخرجوا انا والزوج الكريم ونجيبوها باذن الله. وهذا التابل تاع الفرماج كما قلت لكم يجي في الكراتان، يجي في الكراتان، يجي في البوراك، اي حاجة تاع فرماج ديري فيه شوية تنسمي بيه، يجي ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا وريحته، ريحه الفرماج البنات، ريحه الفرماج خواتاتي والله. شوفوا ما شاء الله وصافيين، تحسبوا فيهم من العيدان ولا ما شاء الله والله. قال لي ما شقاش تصيريهم ولا، قالها لي مسكين. تعرفوا عنده واحد التوابل ما شاء الله، قال لي دي طيبي direct اختي والله لا ما شاء الله. وموالفه نشري عليه زعما، ماشي اول مرة نشري عليه زعما، les épices تاوعي غير من عنده ما شاء الله. ايوا نعمرو مع بعضياتنا. وانتم قولوا لي خواتاتي وخلوا لي les commentaires الشابين الحلوين المعسلين كيما عودتوني خواتاتي. وسمحوا لي على الصوت البنات، راه رايح البنات خياتي. الحمد لله راني خير من اللي كنت، الحمد لله يا رب العالمين. كيما رانا نقول لكم خواتاتي، ومنا نقول المشتركات تاوعي القدام من داخل وخارج الوطن، نبغيكم ونموت عليكم وانتم حمان كتافي. ونقول للمشتركات الجدد اللي التحقتوا بيا جديد في القناة، مرحبا بكم والف مرحبا، نورتوني وشرفتوني، ومرحبا عند اختكم وحبيبتكم ام ليليا. ونقول لي وصلت معنا هنا في la vidéo مازال ما درت لنا اشتراك في القناة، نقول لها ديري لنا اشتراك وفعلي الجرس باش يوصلك حبيبتي كل جديد، باش الفيديو تاعي يا اختي يجيك في cortège، يجيكي زغرة حبيبتي. وما تنسوليش هذيك كفتة التجام باذن الله تزهالكم الايام. شوفوا هنايا درت هذيك اللاصقه باش ما نتخلطش بيناتهم، بين كيري تاع الدجاج وكيري تاع اللحم البنات وتابل الحريره، هادو علمتهم خياتي باش من. وهنايا بعد ما كملت نمسح الحامل تاع التوابل تاعي كيما راكم تشوفوا البنات، ونرجعها في المكان تاعها، ونمسح تاني ال potager نقية، ونجيبو الزبيب والبرقوق تاني نعمروهم في sachets تاع congélation ونديروهم في الفريغو البنات. نعمر قسمه نطيب البنات خياتي، كل sachet ندير فيها قسمه نطيب، واللي تكون عائلة كبيرة تكثر، واللي تكون عائلة صغيرة تقلل، واللي تكون عائلة متوسطه دير ما قليل ما بزاف البنات خياتي كيما راكم تشوفوا. ونطلبوا غير الصحة البنات، واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، وان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا والستر وطولة العمر، هذاك ما نقولوا. وان شاء الله يكون شهر تاع خير البنات خياتي كيما موالف، نروحوا نختموا القران، نروحوا للجامعة نصلوا البنات خياتي ان شاء الله. ان شاء الله هذيك النسمه تاع سيدنا رمضان والله ما تنسى البنات خياتي ما شاء الله ما شاء الله خواتاتي. وهنايا جبت الزبيب تاعي، جبته من الفريجيدير، وجبت المشماش، جبت البرقوق، وغادي نعمر هكا في sachets تاع congélation البنات. شوفوا نعمروا مع بعضياتنا. تعرفوا ما ندير حتى حاجة بلا بيكم، نبغيكم ونموت عليكم. راكم عارفين البرقوق يقعد داخل خارج الفريجيدير البنات خياتي تعرفوا باللي غير هو اللي يقعد داخل خارج الفريجيدير البنات. ايوا وندير نعمر البرقوق تاعي البنات قسمه نطيب. شوفوا البنات خياتي كيما قلت لك انت واختي وحبيبتي، لكم حوانه في الدار كثري، ولكم عائلة قليله قلي، انت عينك هي ميزانك، انت تعرفي يا اختي ويا حبيبتي. كيما راكم تشوفوا خواتاتي، كيما راكم تشوفوا البنات، نبغي ن partager معاكم كل صغيرة وكل كبيرة، نبغيكم بزاف بزاف بزاف، وما اعتبرتكم عائلتي الثانية. شوفوا هذا هو القيس تاعي، نعرف انايا شي ياكلو شي ما ياكلوش، هذا وغادي يقعد داخل خارج للفريجيدير شحال من يوم البنات. مهم قلت نوخره من الفريجيدير ونديره في الفريغو باش ان شاء الله في رمضان ما نقعدش مغبونه كيما هكا، نجبد ونطيب. هذا مكان البنات كيما راكم تشوفوا باش نتفرغوا شوية للعبادة. تعرفوا شهر رمضان تاع عباده وصلاة وختم القران البنات خياتي، ماشي غير ماكله البنات. المهم حنايا نبغوا نطيبوا غير باش نزوقوا هذيك المايده. تعرفي الواحد من يكون صايم يكون يتشهى. هذا مكان البنات، بصح كي نقلعوه كاع هاد الصوالح من الطريق نقعدوا متفرغين للصلاة تاعنا ولختم القران. كيما قلت لكم خواتاتي غادي نعمر معاكم sachet ب sachet، وكي نكملوا البنات نديروها في ال congélation كيما تعرفوا. في sachet congélation. سمحوا لي البنات خياتي، اسمحوا لي البنات، نعمرها كيما هكا في sachet congélation ونديرها في الفريغو البنات كيما راكم تشوفوا. نكملوا حاجة بحاجة مع بعضياتنا البنات. هذه هي وهذا هو. وانتم واش تحكوا لي؟ كاش تحضيرات البنات، كاش les épices، كاش اواني لسيدنا رمضان، كاش ravitaillement البنات خياتي. يا درتو التحضيرات تاعكم ما درتوش؟ خلوا لي في les commentaires البنات. ما تنسوش الدعم تاعكم ليا وما تنسوش الوقوف تاعكم معايا البنات خياتي. هادو هما الساشيات اللي قطعوا لي البنات وغادي نديرهم في الفريغو. ومن نقول لكم ان شاء الله نعاودوا نتلاقاو في فيديو جديد وفي تحضيرات جدد. واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ودمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء يا البنات.